أنا حقيقة اسمح لي، أنا ما بجيب الأسئلة من عندي، لكن الأخوان هم الجمهور اللي بيسأل. بيقول صاحب السمو الملكي الأمير عبد الرحمن بن سعود بن عبد العزيز: لا يوجد إلا هلال واحد في منطقة الخليج بينما يوجد أكثر من نصر، ألا يعني ذلك أن الهلال فريد من نوعه؟ أما موضوع الهلال وهو فريد في منطقة الخليج ولا خلافة، فنحن يجب أول حاجة تكون نظرتنا عربية عامة، وننظر للهلال السوداني اللي هو الأب الروحي لكل الأهلة، كما هو النصر السعودي الأب الروحي لكل الأنصرة في العالم العربي. لاحظت لا؟ وتكون أعتقد نظرة أوسع وأفضل يعني من سؤال السادة أو اللي يقولها يعني أو كلهم. وعلى العموم يعني لماذا تعني أنه والله النصر والشعبية أكثر، لأن كل بلد يسمون نصر ونصر نصر، أو أنه أبناء الخليج طموحين والطموح كثير جدا جدا، لأنه تعرف الطموح يبغى إيه في حياته، في الدراسة وش تبغى؟ شهادة. النصر. الشهادة. عشان إيه الشهادة كيف تحصل عليها؟ النصر بتوصلك الشهادة. في العمل التلفزيوني أنت تريد النصر على أقرانك. التجارة من منا يحب النصر؟ سمو الأمير أنا في أي مجال من مجروب حياتنا فقد يكون الطموح يكثر من كأس من الأنصرة. وعلى العموم أنا كنصراوي كأول نادي نصر على الأقل إذا لم يكون في العالم العربي، وأنا أدخل في العالم العربي في منطقة الخليج كلها، والنصر مؤسس عام 1955 ميلادي، أنا يشرفني أنه في كل مدينة وكل محل إن شاء الله في كل قرية يكون نادي اسمه نصر. وأما الفرادة هذه نتركها لمن يشاء، لكن أنا شخصيا يشرفني في كل محل يكون نادي أزرق وشعارهم شبه الجزيرة العربية اللي نتفيأ خيرها ونصطدم العزة واللي أنبثق منها العالم العربي. يكون شعارنا الأصفر الأزرق، هنا السودان، هنا مصر، هنا سوريا، هنا لبنان، يعني كله في صدرنا، احنا العالم العربي كله في صدر نادي النصر.